كنت مسلح بشعر قوي. منين جاك هذا التسليح بشعر قوي استاذ؟ اجى من امي، فكانت تنعى تقول: قلبي مثل حبة الشلب ومقشره وما بيها لب. الله. ما شايفه يقرا يحب. يعني رضعت الحليب والشعر بآن واحد. واحد، الشعر اساسا. الله. والله العظيم لان ما كان عندنا حليب. يبني. خنقه. خنقوا كل ضواي وطفوا بصينيتي شمعة. ونجمك اللي يلمع يا يمه مغنتب وما بي لمعة. اي، والقمر شد نجمه جاي يشيل ظل بلاده وشاشنه نفعه، وذن حلوات السلف باقوا كحلهن، والرمى طش وترس كل عين وسعه، ودم ضحايانا ينز بكل مضيف، وما بقت للدم ربعه يا ابن البستان باكر مصافر ومسلول زرعه، والخبز مجيوب بالدم.